السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا كل حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشني كتير كتير من الفيديو اللي فات لفيديو النهارده بقى هنعمل مع بعض طبيخ كده كوسة، وحطيت فيهم كده شوية بطاطس عشان في عندي حد ما بياكلش الكوسة. طبيخ مع شوية رز مع الفراخ وكده. مش قادرة اقول لكم يعني الريحة عاملة عمايل ما يعلم بها الا ربنا. يلا نشوف عملنا الحاجات دي ازاي. يلا بينا. اول حاجة يا حبايبي، علقت على الفراخ اهي اتسلقت اهي، شلتها وركنتها كده على جنب. هعمل بقى التسبيكه بتاعتنا الخضار اللي هنعمله. حطيت ماده دهنيه اهي على النار وساحت اهي. احط بقى البصل اهي يا حبايبي، ساحت اهي. هقوم حاطه بصلايه كده وخرطاها صغير كده، هقوم حطاها. واول ما احطها هقوم حاطه برده فصين توم مخرطاهم برده فريش اهما اهو يا حبايبي. فانا حطيت البصل والثوم مع بعضه عشان انا مش بخليه يحمر، انا بخليه يا دوبك ياخد لون فقط، يعني يا دوبك حتى كمان ما ياخدش لون يدبل. انا دايما التقليه بتاعتي اللي متابعيني في القناه عارفيني كده، ان انا ما بحمرش البصلايه، بخليها يا دوبك تدبل بس. فعشان كده حطيت البصل والثوم مع بعض اهو يا حبايبي. انا هطبخ النهارده كوسه. فانا في عندي ابني الكبير بودة ما بيحبش الكوسه، بيحبهاش طبيخ. فانا هعمل ايه؟ هحط له معاها بطاطسايه كده في قلب في قلب الكوسه. يعني مش هعملها كوسه صافيه، هحط فيها بطاطس عشان ما حدش يقول لي انت ما حدش بيحط في البطاطس في الكوسه بطاطس. لا انا هحط له علشان هو ياكل هو كمان، مش يقعد يتفرج علينا. اهي بس هي كده خدت لون اهي يا حبايبي، ما خدتش لون حتى اهي، دبلت اهي. انا ما بخليهاش تاخد لون. هتعملي ايه بقى يا بطوط؟ اقوم جايبه الكوسه اهي. الكوسه اهي يا حبايبي، غسلاها ومخرطاها خرط كبيره كده عشان هي ايه، ما بتاخدش سوا، عشان ما تتهريش مني. هي ما بتاخدش سوا. هقوم على طول حطاها في قلب البصلايه كده تتشوح ماشي. ومعاها كمان البطاطسايه اللي انا عاملاها اهي كمان، هي كمان تتشوح. بس هقلبهم بقى مع البصلايه، تتشوح مع البصلايه كده. يعني جربي الخضار قبل ما تحطي القوطه. بعد ما البطاطسايه او البصلايه تتشوح تقومي حطاها كده، الخضار يتشوح كمان كده، يشرب من السمنه ويشرب من ويشرب من البصلايه. هتديكي طعم جميل جدا جدا اهو يا حبايبي. اهو يا حبايبي تشويحه اهو، سامعين الصوت ده؟ تشويحه البصلايه بالكوسه بالبصل والبطاطس اهي يا جماعه، تخلي الخضار تحفه وجميل اهو. تشوحيه كده. انا كل ده لسه ما حطيتش القوطه اهي. القوطه عندي اهي، انا لسه ما حطيتهاش. كل ده انا بشوح لسه الجزر بتاع البطاطس والكوسه مع بعضها اهي، مع البصلايه والتوميه، يديكي طعم تحفه اهو يا حبايبي. تشوحي الخضار بالطريقه دي جميل جدا والله يا حبايبي اهو. هتلاقي اكلك مميز وجميل عن اي حد تاني لما تعمليه بالطريقه دي. مش هفضل كده اشوحه 5 دقايق، مش هقلي. هتلاقي الكوسه والبطاطس سرد ميته كده اهو يا جماعه، لو ملاحظين اهو سردوا ميتهم تحت اهو. فما تخافيش، مش هتقولي بقى هتتحرق او بتطلع صوت اهي، سردت الميه بتاعتها تحت اهي. فانت ما تخافيش خالص. وكده يا حبايبي شوفوا الخضار بتاعي سرد ميته كلها تحت اهي اهي، والشوح بالبصلايه. مش قادره اقول لكم الريحه عامله ايه، الريحه تحفه تحفه تحفه. هقوم بقى حاطه ايه؟ القوطه بتاعتي اهي، الصلصه. يشرب بقى من الصلصه بتاعتي، الطماطميه بتاعتي دي. واما يغلي كده غلوتين 3 ايه، هحط له التتبيله بتاعته.
بس الجماعة المبتدئين اللي مستصعبين اي حاجة في المطبخ، خشي وجربي بس وانتي هتلاقي نفسك بتعملي الهوايل كلها. اعمل بقى يا حبايبي، انا كده عملت الكوسة وسبتها تستوي وسلقنا الفراخ. اعمل بقى الايه، كوباية الرز. حطيت اهو المادة الدهنية اهي بتاعتي. احط بقى شوية شعرية اهو، واقلب الشعرية بتاعتي. الرز عمايله سهلة جدا جدا، مش صعبة. اهو الجماعة المبتدئين اللي بيستصعبوا اي حاجة، مفيش حاجة صعبة. بس انتي بس ايه، خدي القرار وقومي خشي المطبخ. هحمر بقى الشعرية بالشكل ده. اهو يا حبايبي، هفضل اقلب الشعرية على طول ايدي فيها عشان ما تتحرقش مني، او حبايه تتحمر شويه يتحمروا، او ناحيه تتحمر وناحيه لا، عشان تبقى كلها لون واحد وجميله كده. او قدام ضيوفك او قدام اي حد تبقى كلها لون واحد وذهبي وجميله وتحفه كده. اهي يا حبايبي، ممكن تحطي كمان لسان عصفور مع الشعريه، او تشيلي لسان، او تسيلي الشعريه اصلا وتعمليها، تعملي الرز بلسان العصفور. هو عندي اهو ابتدى ياخد لون. هو انا بحبه يعني ما يبقاش غامق، يبقى حلو فاتح كده. فانا بالنسبه لي كده اللون ده حلو. هو بس عشان الكاميرا مش مبيناه قوي. انا كده بالنسبه لي اللون ده حلو. هحط بقى الرز اسقطه اهو، قيمه كوبايتين 3 بالويم كده، او عايزه تعايري عايري، لكن انا بحط كده بالويم بالبركه زي ما بيقولوا. مفيش احسن من البركه اهو. احط بقى الملح يا حبايبي. قلبت الرز بالشعريه بالايه، بالملح. احط له بقى الميه بتاعته اهي بالراحه كده. برضو انا بحط بالويم، يعني عيني كده بتجيب. طب الجماعه المبتدئين عينهم مش هتعرف تجيب، يبقى كوبايه الماء الرز عليها كوبايه وربع ميه اهي يا حبايبي. سهل جدا مش صعب. بعد كده اسيبه بقى واغطي عليه يستوي. انا سبت بقى اكلي يتشرب يستوي بقى وكده. فانا ايه، كنت ناويه اعمل محشي بصراحه، وكنت جايبه خضره ولقيت نفسي مش قادره. طب الخضره دي هتبوظ وهي فلاحي وجميله كده، هتبوظ. قلت اخزنها وارميها في الفريزر. مسكتها نقيتها ونضفتها من العيدان بتاعتها وجميله هي. فانا قلت بدل ما تبوظ بقى همسكها اغسلها واخرطها واسيبها تنشف وتجف خالص خالص وارميها في الفريزر اهي. انا كنت ناويه بصراحه والله يا جماعه، حتى الكوسه اللي انا عملتها دي كنت ناويه برضو ان انا اعمل محشي، بس انا لقيت نفسي تعبانه مش قادره. قلت لا ايه، هعمل لهم الكوسه طبيخ. همسكهم بقى اغسلهم واخرطهم وارميهم في الفريزر. يعني اي حاجه عندك ما تسيبهاش تبوظ كده. بقى يا حبايبي هنشوف الايه، الخضار بتاعنا. ريحه جايبه من اخر الشارع اهو. وطيت النار شويه. هقلب بقى الخضار بتاعي. انا كل ده لسه ما حطيتلوش شوربه خالص، انا سايباه بيشرب من الايه، من الصلصه. هتبله بس كده التتبيله اهي، ملح وفلفل وكزبره وبهارات لحمه وايه وسنه سكر اهي. اهو يا حبايبي، اقلب بقى كل ده واسيبه برضو ياكل في بعضه ويشرب من ايه، من الطعم بتاعه الايه، البصل والقوطه. اهو يا حبايبي جميل جدا. محدش مثلا يقول لا الكوسه لا.
كده يا حبايبي يكون عملنا الغدا بتاعنا اهو، السهل البسيط السريع، ما خدش مني اي حاجه اهو. ما تنسيش لو عجبك الفيديو بتاعي اشتركي معايا في القناه ودعميني كده واكتبي لي كومنت حلو. باي باي.